السلام عليكم. لو انت من الناس اللي عايزة تتعلم تفصيل القميص الرجالي بطريقة صحيحة وسهلة، سواء علشان تتعلم التفصيل او علشان تفتحوا مصنع قميص رجالي، لازم تتابعوا معايا الفيديو ده. حاولت اختصر فيه بقدر المستطاع، بس ما افوتش اي معلومة تستفادوا بيها. مدة الفيديو ربع ساعة، أقل من ربع ساعة. كان ممكن أخليه 5 دقايق لو عايزين، بس علشان الإفادة تبقى عظيمة فتابعوا الفيديو بتركيز. مقاسات القميص نزلناها. أول حاجة، طول القميص 80 سنتي. بشد خط كده مستقيم على آخر الطول بتاع القميص. نحاول نركز مع بعض كده في كل حاجة. تاني خطوة بعد كده، البندة بتاعة القميص وعرض البندة حوالي 4 سنتي. ان شاء الله زي ما طلبته بالظبط. عايزين باترون قميص رجالي على الورق، بننفذ اهوت. عرض السفرة بتاعتنا 50 سنتي. بنزل سقوط الجيرو بتاع الكم او حردة الابط نفس او نص عرض الكتف 25 سنتي، علشان تريحوا نفسكم وتكون قاعدة سهلة لتطبيق باترون القميص الرجالي او القص على القماش. بعد كده بنزل نفس 25 سنتي علشان اما اشد الخط بتاعي ما يبقاش مايل. لازم الباترون يكون مظبوط. هنا بنزل 5 سنتي ميل الكتف، 7 سنتي فتحة دوران الرقبة من أعلى، و7 سنتي فتحة دوران الرقبة من أسفل. والريجة بتاعتنا بنعمل بيها دوران الرقبة. طبعا كلنا بقينا شطار لأن احنا مطبقين الكلام ده عن تعليم الباترون الحريمي. الكورس برضو موجود على القناة، كورس تعليم الباترون الحريمي ببنسات وبدون بنسات، الباترون الأساسي والباترون المسطح. كده شدينا ميل الكتف، ونلاحظ ان وانا بشد ميل الكتف شديته بالمسطرة بنفس الطريقة اللي انا شديتها كده. بعد كده بنصف ميل الكتف وبدخل لجوه 1 سنتي. هنا دوران الصدر يا جماعة 34 سنتي، ده ربع دوران الصدر، ربع دوران الصدر. برضو بالريجة بتاعتنا 3 نقط لازم يتلاقوا. نقطة اللي فوق، نقطة 1 سنتي، نقطة خط سقوط جيرو الكم. هنا 44 سنتي، ده يعني سقوط الخصر بتاعنا أو الوسط. وبشد خط عندنا تحت، بعمل 33 سنتي، ده ربع دوران الهانش أكبر حجم. وطبعا المقاس 4 اكس ده ما بيبقاش فيه تجسيم جامد للبطن ولا حاجة، فاحنا بنحاول نقلل التجسيم. هنا 5 سنتي، برتفع من الجنب كده 5 سنتي، وباخد دوران الجنب عشان القميص يبقى دوران. بصوا هنا انا بقلب المسطرة وبعمل تركاية كده بحيث تبصوا تلاقوا الشكل بتاع الجنب افضل، وبلغي القديمة. تمام. لازم اسيب هنا حوالي 2 سنتي كده فوق في البندة. الكلام ده يعني هنشوف الاثر بتاعه واحنا بنقفل القميص. لازم علشان لو ما سبتوش ال2 سنتي دول وقصينا بسوى دوران الرقبة وانتوا بتقفلوا البندة وانتوا بتركبوا الليقة كده، تلاقوا فيه مشكلة معاكم، البندة بيتأثر. كده خلصنا باترون الصدر او باترون الصدر. بنتني البندة دي عشان البندة دي تعتبر زيادة او هتتني جوه، وبعمل حوالي 1.5 سنتي كده زيادة علشان الزراير او تركيب الزراير على راوي. بسيب هنا يا جماعة، لازم نركز في الحتة دي، او 2 سنتي من فوق فرق ما بين الصدر والظهر. اعيدها لكم تاني برضو. لازم بطلع 1 سنتي اللي انا دخلته في الظهر علشان الظهر بيحب يكون مرتاح. شد خط النص، خط سقوط
الجيرو بتاع الظهر ونقص بالطريقة الجميلة دي كده. هنا بنزل 1.5 سنتي، دي مهمة جدا. ده خلصنا بطرون الظهر. السفرة بتاعتنا، عرض السفرة بتاعتنا 17 سنتي، وممكن تعملوها 16 سنتي مفيش مشكلة. هنا بنطلع ال2 سنتي اللي احنا قلنا عليهم من عند جيرو الكم، ونركز مع بعض عشان دي تعتبر أهم نقطة في قص القميص. نقطة ظبط السفرة. هنا بقيس عندنا 25 و25 وبشد خط مستقيم. هل أنا هقص على كده؟ لا، مش هقص على كده. أنا بس عايز أوريكم الفرق أو الطريقة الصحيحة لقص السفرة أو الروبة. تمام. بدخل 7 سنتي وبنزل ميل الكتف 4 سنتي في الظهر. هنا باخد بالكيرف كده بتاع المسطرة الكتف. زي ما قلنا الكتف ما بيبقاش مستقيم زي ما الناس بتعمل، لا، الكتف لازم يبقى فيه كيرف خفيف كده لتحت. اي كتف في الدنيا لازم بيكون نازل بالطريقة دي. بتني بقى كده السفرة بنفس الطريقة، ونلاحظ هنا بقى ونركز ونشوف الفرق اللي هيحصل. هنا ما بطلعش مستقيم، لازم بطلع يعني يعتبر بنفس الطلعة بتاعة الجيرو الكم لبره شوية بالشكل ده. وهنا بنزل يعني بزود نص سنتي كده في السفرة في الطول وبنزل خط مستقيم على طول. تمام. وانا بقص برضو اقص على نفس الخط ونشوف الفرق اللي هيتلاقوه معانا. هتلاقوا زيادة في السفرة من فوق. هناخد برضو هنا، بصوا هنا نلاحظ هنا في فرق يا جماعة، في حوالي نص سنتي فرق ما بين الصدر والظهر دوران، علشان ده يريح في الكتف بتاعنا. باخد خط مستقيم كده على نفس الميل بتاع الكتف، ولسه في تعديل ان انا هنزل كمان نص سنتي لتحت. ده الخط القديم وده الخط اللي انا بعمله جديد. نزلت نص سنتي كمان وبدور الدوران بنفس الطريقة كده. الخلل اللي بيحصل معاكم في الكتف بتاع القميص، بتلاقوا القميص شالح، القميص او الجلابية بتلاقوا القميص شالح، بيبقى علشان النقطة اللي انا بعملها دي. تمام. نزلت نص سنتي كمان بنفس الطريقة اهوت كده. خلاص معايا السفرة بسم الله ما شاء الله هتكون تمام. نلاحظ الخط بتاع السفرة اللي فوق احنا زدنا عنه ازاي. نقفل بقى الكتف بالطريقة دي بسم الله ما شاء الله زي الفل. دي كده طريقة. نلاحظ ان هنا النص سنتي اللي انا نزلت اهوت في دوران الرقبة للظهر كده. الطريقة بسم الله ما شاء الله ناجحة بنسبة 100%. واستغل الوضع والقميص زي ما هو كده او بطرون الصدر والظهر، واخد دوران الجيرو معايا او حردة الابط 28 سنتي. تمام. لازم ان انا بركب طبعا سنتي وسنتي كمان، مفيش مشكلة معايا خالص. انا الدوران بتاع الكم لما يكون الكم اكبر 2 سنتي بيكون افضل بكتير. دوران الرقبة برضو معايا، وناخد برضو دوران الرقبة بتاعتنا علشان واحنا بنعمل بطرون اللياقة تكون كل حاجة مظبوطة. وعرفنا دوران الجيرو 28 سنتي ودوران الرقبة. نشتغل الكم بتاعنا، بنطبق التطبيقة دي نص عرض ظهري 25 سنتي وبنزل حوالي 11 سنتي، وبدور بالقلم الرصاص كده الأول وبعد كده بالقلم اللي بيحدد أو الخط واضح بنفس الطريقة. ده دوران الكم. عندي وسع الأسورة بعمل 12 سنتي وبزود كمان 2 سنتي للكسرة، أو أزود أكتر كمان لو عايز كسرتين، وبشد خط الكم بالطريقة دي. بعد كده بنصف مسافة من تحت علشان أعمل فتحة الكم. بقيس كده المنتصف 7 سنتي وبطلع لفوق حوالي 10 سنتي واشد خط كده وكده أبقى عملت الكم. طبعا البطرون بتاعنا احنا بنعمل بطرون ونرجع نسيب قيمة الخياطات، نحط البطرون على القماش كده ونرجع نسيب قيمة الخياطات.
تمام. فتح، خلي بالنا اوعى نفتح الناحيتين، نفتح ناحية واحدة. بعد كده بنسيب سنتي من فوق و3 سنتي من فوق و3 سنتي من تحت، وادخل لجوه 1.5 سنتي كده. ونركز ان انا وانا بعمل الناحية دي بعملها الناحية اللي ما فيهاش فتحة من الكم من تحت، علشان ده كده اتجاه الصدر. نعمل فيه فورد برضو بالمقص كده، والاتجاه التاني اتجاه الظهر. تمام كده خلصنا الكم. ندخل في اللي هي اهم حاجة هنا، 22.5. انا مطبق اللي هي 22.5 سم، وبشد خط كده، وبعد كده بقيس 3 سنتي. ده اللي هنعمل بيهم مقاس دوران الرجل يا جماعة. شدينا كده بالطريقة دي، بطلع لفوق 4 سنتي، وأقيس كده 12 سنتي من هنا، وأدور دوران الرجل بتاعت الياقة. طبعا الطريقة دي طريقة يعني ممتازة ممتازة، مش هتلاقوا حد بيقدم شرح لياقة أو شرح قميص بالطريقة دي. بعمل 3 سنتي ارتفاع متساوي بنفس الطريقة، وبالرجل باخدها على أكتر من مرة كده دوران، مش شرط عشان مش هتيجي مرة واحدة. تمام. الطريقة دي في باترون الياقة يا جماعة طريقة ممتازة علشان تقدروا تعملوا بيها جميع أنواع الياقات، يعني الياقة كلاسيك، لياقة كاجوال، أو لياقة عريضة، أو لياقة وسط، أو لياقة مثلا صغيرة كده. أنا طلعت 4 سنتي من الجنب من هدول كده، 4 سنتي. مميزاتها كتير الطريقة دي. هنا بنطلع 7 سنتي، وهنا 5 سنتي. طبعا بتتحكموا في الرجل بتاع الياقة دي زي ما انتوا عايزين الشكل العام بتاع الياقة، عايزينها عريضة أو عايزينها صغيرة زي ما انتوا عايزين. شد خط كده، هنا 7 سنتي. خلاص المسافة دي فارغة متفرغة. أدور دوران الرجل، دوران الرجل بالراحة كده عشان تطلع معايا شكلها متناسق مع الخط اللي جاي ده. خلاص دي كده اللي خلصت. ابتدي ان انا بقى اشكل ال3 اشكال بتوع اللياقة اللي انا عايزهم. بعد كده لو عايز ازود اعمل شكل تاني وتالت، بزود الخط كده بنفس الميل بتاعه، وازود خط على الزاوية كده، واقسم المسافة دي 2، واطلع خط مستقيم كده. انا بقى معايا 3 اشكال للياقة يا جماعة، شكل اول، شكل تاني، شكل تالت اهوت. يعني ينفع نقص البوزة بتاعت الياقة على ال3 اشكال المختلفة دول. هنا بلزق بس علشان تثبت معايا. ممكن تبقوا تمسكوا باترون الياقة بدبوس كده، سواء كان بتقصوه على الحشو او على الورق بدبابيس، او لو معاكوا دباسة. تمام، بحيث وانتوا بتقصوا الحشو بتاع الياقة ده يعني ما يبقاش فيه جنب طالع وجنب داخل يعمل مشكلة في الشكل العام بتاع الياقة وفي ضبط الياقة معاكم. كده قدمنا الشرح بتاعنا كامل لباترون القميص زي ما طلبتم في التعليقات. طبعا احنا بنلبي طلبات الجميع. عملت لكم دلوقتي باترون 4 اكس لارج. ان شاء الله لو عجبكم الشرح والدنيا كده تمام، اكتبوا لي في التعليقات اي مقاس انتوا عايزينه، نطبق لكم الشرح علشان تنفذوا على المقاس على طول مباشرة. لو عايزة تعملي قميص لجوزك او لولادك او للزباين اشتغلوا بالطريقة دي كده. بقى دول كده ال3 اشكال بتوع اللياقة يا جماعة. طبعا عارف انتوا محتاجين بقى فيديو الخياطة، صورة هتظهر كده لخياطة القميص الرجالي، اضغطوا عليها تحولكم للشرح مباشرة. والى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله.